والله كي نقولوا نحن معناتها كي نبداو نحسبوا معناتها من 2011 حتى لتوا، ونشوفوا الوزارات ونشوفوا قداش من وزير وقداش من رئيس وقداش من الكراهب وتهز وتجيب، وقداش من l'essence اللي صرفنا عليهم، وقداش من مأذوبة عشاء اللي كلاووها، وكل ما الناس تقص عليهم في الصيف وهم فهمتني ولا يشربوا في الماء الصافية ونحن مش حاسدينهم. لو جاوا معناتها باش يعملوا حاجة. هذوما بعد ما عددنا الشيء هذايا نقولوا كأنه معناتها ما جاء حتى وزير، وكأنه ما جاء حتى رئيس، وكأنه ما جاء حتى شيء، بل جاوا وزادوا كلاونا وزادوا نتشولنا وما عملونا حتى إضافة. وتوا نحن ماذا بينا بعد ما تنحاو هاو جل البلايص بلاش والي والأمور تمشي كيما ولاية تونس، هاو بلاش والي هاو الأمور تمشي والدنيا ماشية وناس تخدم والأوراق قاعدين ناس تخدم على أرواحها تاخذ في أوراقها وكأنه شيء لم يكن. معناتها أنا نحن كي نقولوا نحن وزراء ونقولوا 300 و400 وزير، وبعد في نهاية الأمر ما حطوش حتى حجرة معناتها ولا ياجورة معناتها بناو بها تونس، نقولوا بلاش بيهم خير. عندما نسمعوا معناتها نشوفوا معناتها البلاد معناتها ترجع وترجع لتالي، نقولوا 300 ولا 400 وزير لو شهريتهم معناتها كانت محطوطة وعطوها الناس الزواولة أحسن وخير. وكي نقولوا القروض ما ندخلوش معناتها في اللي نهبوا وعملوا الديار وعملوا الكراهب وعملوا الدنيا، هذوما كي نحكيو عليهم ما يبني دولة أخرى. ولهذا معناتها توا بالنسبة لتوا بعد في الآخر بعد 25 جويلية نحن نشوفوا في ال train محطوط في السكة وقاعدة تمشي واحدة واحدة، صحيح تمشي واحدة واحدة ولكنها ماشية إلى بر الأمان. بينما كنا قبل نحن تسمع الوزراء وتسمع الكتاب دولة وتسمع الناس اللي ينتدبوهم، في نهاية الأمر لا تلقى فرنك دخل، بل تلقى عدة أموال خارجة من الخزينة إلى طريق غير معروف وليس مكشوف. وهذا هو.